Bonjour mes chers économistes, j'espère que vous allez très bien. Donc voilà ce que je vous présente aujourd'hui, des exercices, voilà deux exercices corrigés sur le bilan. Après avoir étudié bien sûr la définition de quoi s'agit-il le bilan, ça veut dire quoi, et voilà, et quelques applications. Alors maintenant, on va commencer bien sûr l'application. On va pratiquer tout ce qu'on a vu dernièrement sur le bilan. Donc, غادي نشوفوا des cas. داكوغ عندنا دو كا غادي نشوفوهم بالنسبه للبيلان دو كا اللي هما معروفين وغالبا يعني كيتحط يا اما واحد فيهم يا اما هذا ولا هذا داكوغ دونك تبعوا معايا مزيان وحاولوا انكم بالنسبه لي بيرسون لي ستوديون اللي كيمشيو يديروا كيبداو بلي زيكزارسيس. انا راه ما كنصحكمش انكم تبداو بلي زيكزارسيس، يعني الا بغيتو تفهموا مزيان، بغيتو تفهموا لو كور ياك تفهموا، خاصكم تفهموا، يعني بغيتو تفهموا دي زيكزارسيس، بغيتو تفهموا على هاد لو كور اللي هو لو بيلان، خاصكم اول حاجه خاصكم تفهموا لو كور مزيان. داكوغ تفهموا لو كور، يعني تفهم، يعني تمشي تشوف الفيديوهات ديال لو بيلان اشنو كيعني ونفهم مزيان لو كور، عاد نجي نطبق في لي زيكزارسيس. جيسبر كو سي كلير. الوغ دونك بروميير كا غادي نشوفو بالنسبه لو بيلون، يا اما كتكون عندي الريزولطا بينيفيسيير يا اما كتكون عندي ديفيسيتير، يا اما ما كتكون حتى شي ريزولطا اوكان ريزولطا. حنايا غنشوفوا غير جوج ديال الحالات. غنشوفوا بروميير كا يعني لو ريزولطا اي بينيفيسيير، سا فو دير كو لونتربريز عندها الربح، وغنشوفوا الدوزيام كا كو لو ريزولطا سا فو دير ان لونتربريز خسرات في هذاك لاني ولا في هذاك ليكزارسيس خسرات، يعني عرفات اون بيرت. متفقين؟ الوغ بروميير كا قلنا لو ريزولطا اي بينيفيسيير. امتى كتكون عندي لو ريزولطا اي بينيفيسيير؟ فاش كيكون عندي التوتال ديال لاكتيف كبر من التوتال ديال الباسيف. في هذه الحاله راه عندي واحد الريزولطا. هاد الريزولطا كيفاش كنحسبها؟ كنشد التوتال ديال لاكتيف وكنقص منه توتال ديال الباسيف اللي هما ما متساويينش، هذاك الشيء اللي كيبقى ليا لو ريست هو لو ريزولطا، وكنكتبو في الباسيف تحت من لي كابيتو بروبر. متفقين؟ كنكتبو تحت من لي كابيتو بروبر. في هاد الحاله انا عندي لو ريزولطا ان بينيفيس، يعني عندي ربح، غنكتب الريزولطا تحت الكابيتو بروبر وغندير حداها في لاصون في المونطون غنكتب بلوس هاد بلوس المونطون ديال الربح. بحال مثلا عندي ربحت انا 200 الف درهم غنكتب بلوس 200 الف درهم، ربحت 100 الف درهم غندير بلوس 100 الف درهم. داكوغ متفقين؟ الوغ ندوزو دابا ليكزارسيس. فوالا دونك ليكزارسيس عندي le 1-1 2008. Les éléments du bilan de l'entreprise SMA Sarl sont les suivantes. غنشوفوا شنو هما لي زيروم اللي عندنا العناصر. هاد العناصر كيكونوا ديال لاكتيف وديال قلنا هاد لي زيليمون ديال لو بيلون دو لونتربريز كيكونوا دي زيليمون ديال لاكتيف و دي زيليمون ديال الباسيف. الوغ نشوفوا ليكزارسيس اللي عندنا حنايا. دونك عندنا كونستركسيون 500 الف درهم، عندنا موبيليي دو بيرو 135 الف درهم، ماتيريال دو ترونسبور 80 الف درهم، مارشانديز 120 الف درهم، لا بانك 100 الف درهم، كابيتال 800 الف درهم، لامبرانت 400 الف درهم، وعندنا ديت فورنيسور 180 الف درهم. ردوا البال هنايا راه كاينين ديت ا لون تيرم كنسميوهم ديت دو فينانسمون بيرمانون، وعندنا ديت فورنيسور. شنو هو الفرق بيناتهم؟ شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم؟ ديت فورنيسور غالبا كتكون لو رومبورسمون ديالها قل من عام، وبالنسبه لديت دو فينانسمون بيرمانون اللي كنقولوا لها ا لون تيرم هادو كيكون الغومبورسمون ديالهم كبر من عام. متفقين؟ الوغ دونك فوالا هادو هما لي زيليمون اللي كاينين. دابا غنجيو لا كيسيون. دونك فوالا travail à faire. Établir le bilan de départ ماشي fin d'exercice. Établir le bilan de départ de SMA au 1-1 2008. لاحظتوا بان 1-1 2008 هي لا دات دو كرياسيون ديال لونتربريز كيف ما كنشوفوا هنا. دونك اللي خاصني نقول لكم دابا بان اي اونتربريز فاش كدير لا كرياسيون ديالها راه عندنا اون فوا كدير لا كرياسيون خاصها دير لو بيلان دو ديبار. متفقين؟ باش في الاخر تعرف الريزولطا بيان سور ديال لونتربريز، واش هي حقات شي ربح ولا حقات بيرت ولا داكوغ. الوغ دونك اول حاجه كندير لو بيلان دو ديبار، يعني لو بيلان دو ديبار سي تري فاسيل.
دونك فوالا لا سوليوشن. انا بالنسبه لي بغيتو تعرفوا بالنسبه لا سوليوشن، كنتمنى انكم يعني ديروا بوز لا فيديو ياك وتخرج تفكر مزيان في هذا ليكزارسيس. فريمون سي تري فاسيل. ابري عاد تشوف السوليوشن. داكوغ. الوغ دونك انا نيشان غادي نعطيكم لا سوليوشن. دونك كنكتبوا دائما في الوسط هنايا، يا اما كندير لو بيلون دو ديبار يعني في وسط لو طابلو ياك، يا اما كندير لو بيلون في هذاك ليكزارسيس اللي غنهضروا عليه، يا اما في لا فان دو اكزارسيس. داكوغ. دونك حنا بما اننا لا كرياسيون ديال لونتربريز عندنا لو بيلون دو ديبار، كنكتبوا لو بيلون 11 2008. انا كتبت هنا لو بيلون دو ديبار. المهم ماشي مشكل، بحال. الوغ اول حاجه فاش كنبغي نرسم ولا بغي كنصوب كنكريي انا لو بيلون ديالي. يعني اول حاجه كندير لو طابلو، ولو طابلو راه عارف شنو كاينين 4 ديال لي كولون. عندنا لاكتيف، مونطون، باسيف، مونطون، متفقين؟ وفي لافان كنجي وكندير لو توتال. والحاجه اللي خاص نرد ليها البال وديجا شفناها في لي فيديو اللي فاتوا على لو بيلون، ان لو طابلو ديال لو بيلون هو واحد لو طابلو اللي هو ايكيليبري. يعني لي زيليمون ديال لي زاكتيف لاكتيف و لي زيليمون ديال باسيف متساويين. الا كان عندي الا شفت هنايا المونطون مختلف غادي نعرف سيغمون انه عندي شي خطا وخاصني نعاود نراجع. متفقين؟ الوغ دابا لا سوليسيون اللي قلنا اول حاجه باش كنبدا، فاش كيكونوا عندي لي زيليمون مكتوبين في ليكزارسيس خاصني نعرف اول حاجه شنو هما لي زيليمون ديال لاكتيف وشنو هما لي زيليمون ديال باسيف. حنايا شرحنا ديجا، قلنا لي زيليمون ديال باسيف هما لي ريسورس، يعني ديك الفلوس منين جاتني، المصدر ديالها، واش من الكابيتال ولا من لي ديت. متفقين؟ هذا هو الباسيف. بالنسبه للاكتيف هذيك الفلوس اللي عندي هنا اللي كاينه في الباسيف اشنو درت بها، هذاك الشيء اللي درت بها هو اللي كنكتبوه هنا في الاكتيف. متفقين؟ ما كاينش شي حاجه، ما كاينش شي شرح بسط من هذا. متفقين؟ الوغ لاكتيف ايموبيليزي اول حاجه قلنا كنبداو بلي كلاس، يعني كنبداو بلي زيموبيليزاسيون هما الاولين. كاين عندنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل، عندنا ماتيريال دو ترونسبور، موبيلي دو بيرو، عندنا مهم. ولكن كنبدا انا بالترتيب، كنكون غادي اول حاجه بلاكتيف ايموبيليزي لا كلاس 2 كنبدا بالكونستركسيون. داكوغ. كنكتب الكونستركسيون وكنكتب حداه لا سوم. من بعد شنو تابع الكونستركسيون ديما يكون حدايا البلان كونطابل. متفقين؟ البلان كونطابل يكون حدايا، سينو خاص نحفظو، ماشي نحفظو ولكن المهم الاغلبيه البرانسيپ ديالو خاصو يكون في راسي. متفقين؟ دونك ماتيريال دو بيرو هو اللي تابع الكونستركسيون كنديرو هو لو سويفون 100 avec la somme 135,000. ماتيريال دو ترونسبور تابع الماتيريال دو بيرو 80,000 درهم. مي كنسالي لاكتيف ايموبيليزي وخاصني نتاكد بانني كاع لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي كتبتهم بالترتيب. كنجي لاكتيف سيركولون. لاكتيف سيركولون اش كنكتب فيه حتى هو؟ كنكتب فيه المارشانديز. كنبداو بالمارشانديز هو الاول صافي هو 120,000 درهم. كنجيو للتريزوري اكتيف هو فين كنلقاو لا بنك. تريزور اكتيف المهم تكتبوها هنا يديروا تي ا ولا ما تكتبوهاش راه ماشي مشكل. المهم على حساب كل بروف وعلاش كي اكزيجي بالضبط. الوغ عندنا لا بنك 545,000 درهم. قلنا لا بنك يعني لافوار، يعني انا عندي في البنك 545,000 درهم، عندي بلوس هنا كاينه بلوس. متفقين؟ دونك فوالا هاني ساليت من لي زيليمون ديال لاكتيف. غندوز لي زيليمون ديال باسيف. لي زيليمون ديال باسيف دائما كنبداو بالكابيتال بروبر. الكابيتال بروبر الكابيتال راس المال باش بديت في الاول اللي هو 800,000 درهم. من بعد كنجي لي ديت، بديت لومبرانت يعني خديت واحد السلف ديال 400,000 درهم. وعندي دي ديت دو فورنيسور، يعني دي فورنيسور كيتسالوني الفلوس 180,000 درهم. متفقين؟ هادو كلهم كنديروهم في الباسيف. وهاد الفلوس دابا اللي عندي انا هما اللي امبلويتهم استعملتهم كاملين باش شريت هادشي ديال لاكتيف. متفقين؟ الوغ من بعد فاش كنحسب الباسيف كنلقى هنا 1,380,000 درهم، هنا كنلقى 1,380,000 درهم. الوغ في هاد لو كا عندي لو طابلو ايكيليبري. سي بون؟ الوغ دونك هذا هو لو بيلون دو ديبار. دابا غنجيو لا فان ديكزارسيس. لا فان ديكزارسيس بيان سور ا شاك فان ديكزارسيس كنديرو لو بيلون. داكوغ. دونك دابا عندنا او 31/12 ديال لا ميم اني اللي هي 2008 les éléments de bilan sont.
الوغ فوالا دونك قلنا هنا 1,490,000 درهم، حسبنا لاكتيف كامل 1,490,000 درهم. هنا الباسيف الى حسبنا 800,000 درهم زائد 380,000 درهم زائد 60,000 درهم، شحال غادي نلقاو؟ لقينا افون الريزولطا 1,240,000 درهم. دونك فاش جمعنا هنايا لاكتيف لقينا 1,490، توتال ديال الباسيف 1,240,000 درهم. الوغ لقينا بان التوتال ديال لاكتيف كبر من التوتال ديال الباسيف، صافي دير كو انه عندنا غنحسبوا دابا الريزولطا شنو غادي نديرو؟ غنشد التوتال ديال لاكتيف اللي هو هذا 1,490,000 درهم، غادي نقص منه التوتال ديال الباسيف اللي لقيناه 1,240,000 درهم، وغادي نلقى الريزولطا اللي هي بلوس 250,000 درهم. صافي دير كو لونتربريز رياليز واحد البينيفيس. D'accord? Donc le résultat est bénéficiaire. Donc ce bénéfice doit être écrit dans le passif de bilan. فين غنكتبو هنايا من تحت الكابيتال، غندير الريزولطا وغنجي لهنايا وغندير بلوس 250,000 درهم. متفقين؟ دونك هذا هو ليكزارسيس اللي فيه لو كا ديال الريزولطا اي بينيفيسيير. دونك هنا قلنا alors on constate que le résultat a permis يعني فاش كتبنا الريزولطا permis هذا الريزولطا d'équilibrer le bilan qui était déséquilibré. alors فاش نكتب انايا هنايا الريزولطا 250,000 درهم، غنلقى بان لاكتيف عطاتني 1,490,000 درهم وفي الباسيف 1,490,000 درهم، alors que le tableau في هذه الحاله est équilibré. c'est bon. Donc voilà, j'espère que vous avez bien compris هاد la partie لحقاش vraiment c'est très important pour tout ce qui suit après inchallah. Alors on continue d'abord. ندوزو دابا deuxième cas. alors deuxième cas اللي هي هذه شنو عندنا لو ريزولطا هنايا في هذه الحاله غنلقاوها ديفيسيتير ماشي بينيفيسيير. alors بالنسبه للريزولطا ديفيسيتير شنو عندك التوتال ديال لاكتيف في هذه الحاله اشنو غادي يكون التوتال ديال لاكتيف صغر من التوتال ديال الباسيف. دونك هاد الريزولطا غتكون بيرت، وهاد البيرت غادي نونجستريوها في الباسيف دون لي كابيتو بروبر افيك ان سين اللي هي موان. متفقين؟ سين موان. سي بون. الوغ نشوفوا ليكزارسيس 2 اللي فيه لو كا اللي هي ديفيسيتير. Alors, pour la même entreprise SMA, on suppose que 31/12/2008, la situation était la suivante. عندي construction 400,000 درهم، موبيليو دو بيرو 100,000 درهم، ماتيريال دو ترونسبور 50,000 درهم، المارشانديز 5,000 درهم، لا بنك 150,000 درهم، كابيتال 800,000 درهم، او لومبرانت عندي 450,000 درهم. Et finalement, fournisseur 150,000 درهم. Question. Établir le bilan de l'entreprise SMA 31/12/2008. دائما كنلاحظوا بان لو بيلون كنديروه دائما في الكرياسيون ديال لونتربريز، كدير واحد لو بيلون ديال لو ديبار، وفي شاك فان ديكزارسيس اللي هو دائما 31/12 كيكون كنديروا الكرياسيون ديال البيلون اولا ليلابوراسيون ديال لو بيلون. الوغ اول حاجه دونك سوليوشن ديروا بوز لا فيديو بيان سور، وغادي تحاولوا انكم تخرجوا هاد ليكزارسيس اللي عطانا دابا وهاد لو كا اللي غتكون فيه الريزولطا ديفيسيتير. راه سي تري سامبل، يعني فريمون ما كاينينش دي شوز اللي هما كومبليكي فريمون، يعني هادو دي كا اللي هما تري سامبل. الوغ عندنا لو بيلون او 31/12/2008 كنكتبوها دائما. لو طابلو كيف العاده لاكتيف مونطون باسيف مونطون. كنبدا دائما كوم دابيتود بلاكتيف اي موبيليزي في لاكتيف، لي زيليمون ديالي كنرتبهم مزيان، كنعرف شنو غادي ندير في لاكتيف وشنو غندير في الباسيف. الباسيف قلنا هو لي غوسورس، جوست باش ندير واحد الغابيل، يعني الغوسورس يعني هذيك الفلوس المصدر ديالهم اللي نجا، واش من الكابيتال من راس المال ولا من لي ديت ولا من الريزولطا ايتترا. و لاكتيف كنديروا فيه داكشي هذوك الفلوس اللي كانوا عندنا اشنو درنا بينهم، استعمالات ديال هذوك الفلوس ديال هذاك لارجون اللي كاين في الباسيف، استعمالات فين درنا هذيك الفلوس، فين مشات tout simplement. Donc عندنا لاكتيف immobilisé construction كنديروا لا سوم 400، موبيلي دو بيرو، ماتيريال ترونسبور. صافي كنسالي من لاكتيف immobilisé كنكتب لاكتيف سيركولون، كندير المارشانديز 500,000 درهم كنتبعها لا بنك. سي بون، هادو هما لي زيليمون اللي عندي. كندوز الباسيف كابيتو بروبر، عندي كابيتال ب 800,000 درهم، هذا هو راس المال باش بديت،
ياك وبديت بلامبرينت 450 الف درهم. الفورنيسور عندي لي ديت يعني السلف دي فورنيسور كيتسالوني 150 الف درهم كنحطها حتى هي في الباسيف. داكوغ يعني هما ديون عليا انا خاصني نخلصهم. الوغ من بعد كنشوفوا التوتال. ودابا انا بغيت نخرج الريزولطا اشنو كنقول لكم، كنديروا التوتال ديال لاكتيف وكنديروا التوتال ديال الباسيف. احنا حسبنا هنايا دونك التوتال ديال الباسيف افون ريزولطا لقينا 1,400,000 الف درهم، والتوتال ديال لاكتيف لقينا 1,200,000 الف درهم. الا بغيت نحسب هاد الريزولطا ونعرفها شحال كتسوى ليا الريزولطا، الوغ سكو جو في فير توتال ديال لاكتيف دونك عندي هنا صغار من توتال باسيف، غنشد توتال ديال لاكتيف دائما هو باش كنبدا، وغادي نقص منه التوتال ديال باسيف. دونك هنايا كنلاحظوا بانه عندنا اون بيرت موان 200,000 درهم. الوغ هاد موان 200,000 درهم فين غادي نديرها؟ غنجي انا للطابلو، نرجع للطابلو ديالي ونجي ونكتب تحت الكابيتال، نخلي واحد ليسباس نكتب الريزولطا وقبالتها غادي ندير موان 200,000 درهم. الوغ كو لونتربريز في لا فين ديكزارسيس يعني حققت واحد اون بيرت. الوغ donc cette perte doit être enregistrée dans le passif avec un signe moins. ما نساوش الا كان عندي perte راه كندير moins، كان عندي bénéfice كندير plus. Donc voilà, notre vidéo touche sa fin bien sûr. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. Donc je serai à votre disposition. Voilà, merci beaucoup. حتى les vidéos prochaines ان شاء الله غنديروا فيهم plusieurs exercices corrigés sur le bilan حتى تفهموا مزيان ان شاء الله هاد لو كور. عاد ندوزو chapitre de l'IFI, le CPC, compte de produits et de charges. Merci beaucoup. Au revoir.